في الدول الهشة التي مرت بحروب أهلية، يمكن أن تساهم اللامركزية السياسية في تعزيز أركان الدولة والمجتمع. في النظام اللامركزي يتقاسم كل من المركزي والمناطق والبلديات الصلاحيات السياسية والمالية والإدارية، وبالتوافق مع دستور الدولة يمكن للمجموعات السكانية أو المناطق صناعة القرار باستقلاله بشأن مسائل معينة، ولضمان أن يؤخذ التنوع الديني واللغوي والخبرات والاحتياجات الخاصة بكل منطقة أو بلدية بعين الاعتبار. يتم إعطاء المناطق أو البلديات صلاحيات حقيقية لصناعة القرار. فعلى سبيل المثال، عوضاً عن الاكتفاء بلغة تعليمية واحدة، يمكن للمناطق متعددة اللغات أن تستعين بمنظومة تعليمية متعددة اللغات. يمكن حسم الكثير من القضايا التي تمس الحياة اليومية للأفراد على مستوى البلدية أو المنطقة، وبهذا فإن مراعاة احتياجات المجموعات السكانية من شأنه أن يقوي شعورها بالولاء للوطن، حيث تؤدي مشاركة الأفراد في صنع القرار إلى تعميق شعورهم بالارتباط بدولتهم. بهذا تمثل اللامركزية قوة فعالة للوقاية من الاضطهاد والانفصال. في إطار ذلك، من المهم توزيع الصلاحيات بطريقة لا لبس فيها، بحيث يكون لكل مستوى مهام محددة بوضوح. يتوجب على جميع مستويات الحكم أن تتعاون فيما بينها تعاوناً وثيقاً، وذلك منعاً للغط وعدم الكفاءة في عملية صنع القرار.